سلام حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. ولي سقسي على حوالي، انا في نعمه والحمد لله. ربي ان شاء الله يدومها علينا وعليكم. كما قريتي في العنوان تاع الفيديو، اليوم كانت عندنا عرضة حبيت نشاركها معاكم، وحبيت نشارك معاكم واش لبست وواش ديت معايا في يدي، وشاركت معاكم بعض المقتطفات من العرضة. يعني صراحة عدات روعة، ربي إن شاء الله يدومها علينا. كيما البنات كيما قلت لكم، انا حبيت ندي حاجة حلوة في يدي، وخايرت ندي معايا tarte banane. صراحة هنايا كنت راح نديرها tarte fraise، mais ملقيتش ال fraise. وجدت كلش وعملت، وجدت la crème ويعني وجدت la pâte، وجدت كلش، mais في الاخر ملقيتش ال fraise، وليت قلبتها banane. كما قاعدين نشوفوا هنا قاعدة نفرغ في la crème pâtissière اللي كنت شاركتها معاكم بالتفصيل في الفيديو السابق تاع la tarte fraise. هنايا حطيت la crème pâtissière وراح نحط فوقها القطع تاع الموز تاعي. والبنات وش نقول لكم، اللي ما عندوش ال fraise، انا صراحة هذا المقطع كنت راح نحيه، mais ومن بعد كي يدوقت هذه la tarte تاعنا و même هما كي كلاوها عجبتهم كامل، حبيت نشاركها معاكم باللي اللي ما عندوش les fraises يعوضوا بال banane، يعطيكم واحد الذوق ولا اروع. نصيحة من عندي انايا، جربوهم، يعني تتحصلوا على طعم مثل تاع المحلات. وكيما على بالكم باللي ال fraise وال banane يتمشاو مع بعضهم، يعني عطاوني نتيجة روعه. كل ما جيت يعني متاكدة من النتيجة هذه ما كنتش نحطها معاكم. عقبنا بها امسية كيما شتي، وحطيت هذاك ال sirop الاحمر من الفوق. هادو هما les tartes تاعي في زوز. بعد ما كملت راح نحطهم هنايا في الثلاجة يبردوا لي. البنات حبيت نشارك معاكم بما رحت وش لبست. هذه البنات la veste هذه كنت شريتها جديدة، تكسيت شريتها جديدة. هذه البنات ما تجي مخشينه بزاف، ما تجي رهيفه. عجبني style تاعها بزاف، حبيت نشريها. تجي normal بالقفايل والدرعين تاعها. تجي شوية طويلة على جوايه منها شغل، تجي شوية محلولة، يعني كي تتلبس تجي روعه روعه البنات. وهذا style يتلبس شوية عريض، ما يجيش كما حنا نقولوا مع ال corps، يعني مستورة وتجي تهبل في نفس الوقت. كنت شريت البنات هذه la veste شريتها ب 390، وشريت مع هذا البنطلون تاع الدين، هذا كنت شريته ب 290. وشريت البنات معاها هدايا الصباط، هذا شريته في la couleur gris، هذا شريته على ما اظن 320 ولا 380، والله نسيت ال prix تاعو. والبنات حبيت نلبس الساعة هذه، الساعة هذه جاتني cadeau في l'anniversaire تاعي، يعني عزيزه عليا بزاف، ما عندهاش بزاف من اللي هداوها لي. نحب نلبسها الساعة هذه، نلبسها في نخدم بيها ولا نخرج بيها، tellement عزيزه عليا بزاف كما قاعدين تشوفوا. والبنات هذاك ال gourmette هذيك aussi نلبسها، شراها لي بابا في l'anniversaire تاعي، وحبيت رافق اللبسه تاعي خمار في la couleur هذه، بما انه يخرج مع السروال تاع الدين. هذه هي اللبسه تاعي. هنا بعد ما لبست وفضيت، وكانوا déjà les tartes تاعي بردو، وكنت déjà بعد حنايا رايحين نوصل الوقت بما نروحو، حطيتهم في les boîtes بما نديهم معايا. هنا البنات حنايا او في الطريق رايحين البلاصة اللي معروضين ليها. هنا طبيعة تهبل تهبل في الطريق هذه. ماشيين انا وماما وقاعدين نضحكوا، وتفكرت واحد الذكريات عندي مع الشجر تاع الخوخ. تفكرت الذكريات تاعي وهنا ماما كانت تضحك عليا. تفكرنا الايام تاع الصغر، tellement الايام تاع الصغر كامل عقبتو هنايا في الطريق هذه يعني. وكان الحال يهبل يعني، الشمس يعني مشيه يعني هنايا تهبل. هنا قربنا نوصلوا للدار، وكيما وصلنا للدار لقيناهم بعد وجدوا لنا القهوة والحليب. هنا كانت خالتي ربي يخليها لنا ان شاء الله، دارت لنا البراج راهو سخون ويشهي، يدوب يدوب في الفم البنات، ربي يخليها ان شاء الله. هنا البنات في المساء خلاص قاعدين نوجدوا في العشاء مع بعضنا. هنا جبدنا سلاطه déjà لقيتهم وجدوها كلش، جبدناها من الفريجيدير بما تسخن لنا، وقاعدين نقليو في البوراق، يعني واحد البوراق واش نقول لكم يشهي البوراق تاعهم. هنا حطينا طاولة العشاء، حبيت نشارك معاكم بعض المقتطفات. هنايا البوراق، هنايا هدية السلاطة، هذاك طاجين حلو، ودرنا الجاري، وهذا الكاستيزون هذا محضر في المنزل. حابة نشارك معاكم الوصفة ان شاء الله. وهذه الكسرة وسي سخونة من الطاجين، ودارت لنا الرشة طبق العاصمي التقليدي، يعني روعه روعه روعه. ربي ان شاء الله يدوم لمتنا، والى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله.